bis dann sich ins Zeug gehängt hat und geschaut hat, dass wir noch ein gutes Hotel bekommen haben und ein paar Stunden schlafen konnten, sowie auch unseren Delegierten Mohane und unserem Sportchef, die da geschaut haben, dass es uns trotzdem gut ging. بالنسبه للمباراه طبعا هي مباراه صعبه، لكن احنا واجهتنا صعوبات كبيره جدا امبارح في الطيران وفي الطياره اللي احنا جينا بيها. الرحله طالت علينا جدا، تحضير المباراه للاسف ما بقاش احسن حاجه. احنا ما بندورش على اعذار، هنحاول رغم كل الصعوبات دي ان احنا نعمل احسن حاجه عندنا، لكن كان عندي امل ان الكاف يكون عنده تفهم اكتر من كده للموقف بتاعنا، ويكون حتى في مجال للنقاش والكلام عن الموقف، ونحاول ان احنا نحل الموقف احسن من كده. لكن خلاص اللي حصل حصل، واحنا نحاول ان احنا نطلع من الموقف باحسن حاجه ممكنه. حابب ان انا استغل المناسبه دي عشان اشكر سفير مصر في غانا جدا، لانه بذل مجهود كبير جدا امبارح ان احنا اصلا نقدر نيجي هنا النهارده، وعمل مجهودات كبيره جدا ان هو يذلل كل الصعوبات اللي كانت قدامنا. كمان بحب اشكر رئيس البعثه دكتور مهند على مجهوده الكبير امبارح، وبحب اشكر كمان مدير الكوره على مجهودهم امبارح ان احنا نبقى موجودين النهارده هنا، وده ما كانش بالسهوله اللي الناس متصوراها ان احنا نكون ان احنا هنا النهارده. طبعا في البدايه طبعا بحب اشكر زي ما الكوتش قال القائمين على ان احنا نبقى موجودين هنا. قابلنا صعوبات كبيره طبعا. طبعا النادي الاهلي معروف بالصعوبات ايا كانت ايه هي، كبيره صغيره، انت بتركز في الملعب وبس. بنسيب الحاجه الاداريه دي كاداره او هم اللي بيحلوها، انت كلاعب شغلك بس في الملعب، تركز في الملعب 90 دقيقه. ان شاء الله ده هدفنا بكره في الماتش باذن الله، وهدفنا ان احنا نبقى اول مجموعه كده باذن الله ان شاء الله. Wir werden alles tun, natürlich in unserem Staff, damit die Spieler keine Ausreden haben. Und Rami hat ja eh schon gesagt, dass das so sein wird, dass sie solche Situationen kennen. Es ist ein wichtiges Spiel für uns. Wir wissen natürlich auch der Gegner. Es ist in unserer Gruppe alles eng beieinander, dass sie natürlich auch alles tun werden, um das Spiel zu gewinnen. Und dementsprechend wird für uns entscheidend sein, dass wir konzentriert sind, dass wir versuchen, unser Spiel zu spielen, auch hier auswärts und vielleicht ein bisschen unter anderen Bedingungen, aber nichtsdestotrotz will ich alles anstreben, damit wir diese drei Punkte. بالنسبه للمباراه احنا عارفين، انا حاول طبعا ان انا كجهاز فني ان انا اخرج اللعيبه ان ما يبقاش في اي اعذار، زي ما كابتن رامي قال اللعيبه نفسها مدركه تماما ان صعوبه المباراه، عارفين كويس جدا ان الاهلي نادي كبير ما بيدورش على اعذار، وان احنا نحاول رغم كل الصعوبات دي ان احنا نقدر ان احنا ان شاء الله نعمل مباراه كويسه بكره، نكون في كامل تركيزنا ان شاء الله ونعمل مباراه كويسه. عارفين ان المباراه صعبه، المجموعه معقده، كل الفرق عندها نقط قريبه، المنافس عنده امل ان هو يتاهل، وبيلعب على ارضه اخر مباراه على ارضه، فهيبقى عايز برضه ان هو يحصل على 3 نقاط رغم الصعوبات ورغم الاجواء، رغم ان اختلاف الاجواء ان احنا بنلعب بره، لكن احنا النادي الاهلي وهنحاول ان شاء الله نعمل احسن ما عندنا ان احنا نطلع بال3 نقط بكره باذن الله ان شاء الله. Dementsprechend ist für uns natürlich wichtig, dass wir das so ansehen, nicht ob jetzt wir gewonnen haben. Ich habe auch gehört, dass wir Champions League Finale, dass Ani hier auf diesem Platz schon gewonnen hat. Dementsprechend auch schon gefallen konnten. Wir haben noch zwei Spiele zu absolvieren. Morgen ist das erste von diesen beiden. Und dementsprechend wollen wir alles versuchen, um ja, gutes Ergebnis. Also gutes Ergebnis ist natürlich ein Sieg, wenn das nicht gehen sollte. Okay, wir versuchen ja einen Unentschieden rauszuholen. Das ist morgen die Aufgabe der Spieler. هذه مباراة صعبة، موضوع التاريخ أنا ما بؤمنش بالموضوع ده، كل مباراة هي بداية جديدة، كل مباراة بنبدأ من الصفر. أنا عارف كمان إن الأهلي، هو اتكلم عن التاريخ في السؤال، لو إن الأهلي ما كسبش هنا قبل كده، فهو بيقول التاريخ أنا ما بعترفش بيه، بنبدأ من الصفر، وخصوصًا أنا عارف كمان إن الأهلي على الملعب ده كسب أول دوري أبطال ليه، فالتاريخ مش إحنا بنبص عليه، إحنا بنبص ده على المستقبل، بنبص على بكرة، أهم حاجة إن إحنا بكرة نكون مركزين، نعمل أحسن حاجة عندنا إن إحنا نجيب نتيجة كويسة. نتيجة كويسة بالنسبة لي هي المكسب، لكن لو ما كسبناش ان احنا على الاقل نتعادل، لكن مش هنخسر بكرة، اهم حاجة يعني. فهنحافظ على حظوظنا، عارفين ناقص ماتشين بس في المجموعة، ماتشين يعتبروا ماتشين كؤوس، وان شاء الله ان احنا نحاول نتأهل باسرع وقت ممكن ان شاء الله.